My God، انت شايف بمنطقتنا الساعة ب8 الصبح، من 8 يفوت مي عارو مي عارو، دباب 500، مي عارو مي عارو. هاي الساعة ب8، ورا 5 دقائق يجي ابو الغاز تي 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 تي. ورا ربع ساعة: شعر بنات، شعر بنات، ابو النفاخ، شعر بنات، شعر بنات، شعر بنات، ابو النفاخ، شعر بنات. ورا دقيقتين يجي اخوه، هم يبيع شعر بنات، بس يحكيها بغير طريقة: شعر بنات، شعر بنات، هذا طيب، شعر بنات طيب، وكل شعر بنات، شعر بنات، شعر بنات. عبالك خلصت؟ لا، تجيك سيارة: يلا طماطة بوتيتة، بوتيتة، ركز، مو بوتيتة، بوتيتة، يلا طماطة بوتيتة، خيار، بصل، باذنجان، كرافس. عبالك خلصت؟ لا، تجيك سيارة وراها ثانية: خس خس، 4000، خس خس. حرفيا ما قاعد اكذب عليكم، بنفس هذا ال design يحجون: خس خس، 4000، خس خس. قبل اسبوع سواها 3000، خس خس، 3000. ما اعرف كان صاعد الدولار مثلا، ما اعرف شو المشكلة. عبالك خلصت؟ لا، ورا ربع ساعة يجيك هذا الثاني: بطايق بطايق، نفط، بطايق بطايق. عبالك خلصت؟ لا، يجيك هذا الثالث اللي عنده طباخات، غسالات، فافونات للبيع. ايش يجرى؟ اللي عنده طباخات، غسالات، مجمدات للبيع. انا هم هذول المنبه مالتي.